كبير طبعا ايمان البحر درويش صاحب الصوت الجميل، يعني متواجد النهارده وبتشارك في يعني هقول حدث انساني وحدث تاريخي في نفس الوقت طبعا. يعني وصول بيليه لمصر وحضرتك كنت معاه النهارده في الاولمبياد الخاص، بتقول ايه عن كل الكلام ده؟ وطبعا الولاد دول ابطال رغم قله الامكانيات حققوا لمصر انجازات كبيره جدا جدا، فبالتالي يجب دعمهم سواء من الدوله او سواء من النجوم او سواء من اي حد بيحب ان هذا البلد يبقى دائما صانعا للتاريخ كما كان. طبعا وجود بيليه هذا العملاق خلقا ولعبا وكل حاجه ده دليل على ان مصر قادره على حمايه من فيها، لان كان هناك بعض الحوادث اللي بتيجي نتيجه ان انت ممكن الاتوبيس يخرج عن الاطار او عن الطريق المؤمن، فده بالتالي دي حوادث، لكن الداخليه بتبذل جهد شديد جدا، فربنا يكون في عونهم ويحميهم يا رب ان شاء الله. اهلا وسهلا. تمام. حضرتك طبعا حرصت ان انت كنت موجود برضو يوم الجمعه وموجود النهارده ويعني طبعا وقبل كده كنت معاهم في اسكندريه طبعا. تمام. يعني دايما حرص حضرتك ده يعني سببه ايه؟ عشان انت بتتكلم في مصر ما تتكلمش الولاد دول ولاد يحتاجوا دعم. تمام. رغم ان كلام ضعيف عن الهوكي عندهم بعصايه مقشه بيتمرنوا بعصايه مقشه فحققوا الميداليه الذهبيه، فده انجاز كبير جدا جدا. طب يعني ترد على ايه بقى؟ يعني دايما احنا حاسين ان الولاد دول دايما معرضين اقول لظلم او ما فيش يعني رد حضرتك على ايه؟ لا ما فيش اهتمام كافي طبيعي، هو ما فيش اهتمام كافي، البلد لسه لم تستقر، ما ينفعش ان احنا نحكم على الامور في الوقت ده. احنا مجرد ما البلد تستقر ان شاء الله ربنا يكرمنا، اذا قبل هذا الفارس العظيم سياده المشير السيسي هذه مهمه صعبه جدا جدا، والرجل صادق فيما يقول، فبالتالي يقول لك انا مش هحقق لكم حاجه، لكن انا مش هقدر ابني لوحدي. هذا كلام رجل صادق، رجل امين. انا الجيش بيصحى عندي من الساعه 5 الصبح، مستعدين تصحوا 5 الصبح، فرجل بيتكلم بصراحه شديده. مصر امانه في ايدينا كلنا، فان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، وكما تكونوا يولى عليكم. عايزين ربنا يولي عليكم واحد يجعل من مصر مكانه عظيمه، يجب ان انتم تتغيروا وتشتغلوا معاه. زي ما بقول لك من 5 مش لازم 5 الصبح بس، نشتغل كلنا، يبقى هناك امانه، نرفض الظلم، نرفض الفساد، فبالتالي الدوله كلها تجتمع على هدف واحد، فربنا يبارك فيها. ان الله يقيم الدوله العادله وان كانت كافره، ولا يقيم الدوله الظالمه وان كانت مؤمنه. كده هنشوف حضرتك دايما في احداث رياضيه اخرى باذن الله. ان شاء الله. ماشي يا استاذ ايمان، متشكرين جدا.